السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم باذن الله غادي نحضر معكم كيكات الورده. كتجي رائعه بكريمه جد رائعه. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. كيما ديما اللي عجبو الفيديو ما ينساش لايك واشتراك في القناه اذا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي. فنخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير كنحتاج 3 ديال البيضات، كاس ديال سنيده، كاس ديال الحليب، كاس لاروب ديال الزيت، ونص كاس ديال الفيرميسيل، ولاروم ديال الفاني، 2 كيسان ديال الطحين، 2 خمارات من فئه 17 غرام، كل خماره فيها 7 غرام. في البول كندير 3 ديال البيضات، كندير كلشي خطره وحده مع كاس ديال سنيده وكاس لاروب ديال الزيت وكاس ديال الحليب، كنحركوه بالفوي. وغنزيد الفاني، وغادي نزيد نص كاس ديال الفيرميسيل ديال اكبيل ماركه مزيانه، وكنزيد 2 كيسان ديال الطحين مغربل الخاص بالحلويات مع 2 خمارات. ها هي الكيك ساهل بزاف واقتصادي. ها هو القوام ديالو كيف كيجي، راه كيجي خفيف. وغادي نعمرو من الوسط بالكريمه، وها هو القوام ديالو كيف كيكون. غناخدو هاد المول على شكل ورده وكيفاش داير. الثمن ديالو 20 درهم. غادي ندهنو بالزبده وغادي نرش عليه الطحين وغادي ندخلو للثلاجه نفريغو واحد 5 دقائق تفاديا باش ما يلصقش لينا الكيك في هذا المول. ندهنو مزيان بالزبده ونرشو الطحين، كندهنو مزيان بالزبده وكنرشو بالطحين. غادي نحيد الزوائد ديال الطحين وكنسوسوه كما قلت لكم. غادي ندخلو دابا المجمد واحد 5 دقائق عاد كنكبو فوق الخليط. هو بعد ما خرجته من المجمد خليته واحد 5 دقائق باش ما يلصقش لينا الكيك والخليط. غادي نكب الخليط والطياب ديالو كيف الكيك العادي. غادي ندخلو الفران يكون سخون ونشعل عليه من التحت حتى كيطيب على فيها 180 درجه. ملي كيطيب كنشعل عليه الفوق حتى كتحمر الفوق.
ها هي بعد ما طابت هي غادي نقسمها دابا على جوج. غادي غير نعلم الجوانب فقط حيت غادي نخطها بالخيط اسهل. كنقسمها بالخيط. كندخل الخيط في الجوانب كامل وكنزيرو بحال هكا. اللي دابا تقسمات ها هي بعد ما قسمتها ها هي. غادي نوجد دابا كريمه فيها لتر ديال الحليب، نقص منه الكاس اللي درت به هاد الكيك، وجوج دانون ديال الفاني، وكاس لاروب ديال السكر سنيده، وربعة د المعالق كبار ديال النشا. غادي نخلط النشا والحليب وسنيده، غادي نديرهم فوق النار حتى كيغلاو وكتعقد الكريمه. هاد كنزيدهم دانون ديال الفاني، جوج ديالو دانون ديال الفاني، جوج ياغورت. ضروري نبقاو نحركوها مزيان باش ما كتلصقش لينا الكريمه كسرونه، ضروري تحرك حتى كتعقد، ما نوقفوش التحراك باش ما تتحرقش. كناخذوا المول كندهنوه بالزبده باش ما كتلصقش لينا الكريمه والكيك في هذا المول. كندهنو كامل بالزبده مزيان باش كيعطينا الشكل ديال الورده في الكريمه. ها هي بعد ما عقدت الكريمه كنخلطو مزيان باش ما كتكورش لينا. كنزيد جوج دانون ديال الفاني، ممكن تستعملوا اي دانون بغيتو، اي نكهه. نضربو مزيان ناخذ دابا المول كما قلت لكم راه دهنتو كامل بالزبده. ها هي دهنت الجوانب. غادي ندير نص الكميه ديال الكريمه، نديرها في الجوانب. غادي ندير هادو، نحاول نقادوه مع المول ونضغطو الجوانب باش كتطلع الكريمه. وكنزيد طبقه ديال الكريمه.
باش كتطلع الكريمه. هو الكيك بعد ما دخلته الفريغو ليله كامله، ممكن تخلوه غير 3 ساعات غير يجمد مزيان باش كيعطينا الكريمه كتعطينا داك الشكل ديال المول على شكل ورده. هي كنجبد الجوانب وكنعاون بالمول. ضروري ملي تحيدوه في المجمد كتخلوها واحد ربع ساعه شويه تطلق شويه، عاد جبدوا الجوانب بهذا الشكل باش ملي تبغيو تحطوه في الطبسيل تقلب لكم بسرعه. غادي ندير الوسط هادو هو الشكل ديالو. غادي نرشفقو بالسكر كلاصي. هو الشكل. وهذا الشكل النهائي ديال الكيكه ديال الورده. صراحه كتجي جد اقتصاديه ومنظر اكثر من رائع وشكل جديد ومذاق ولا اروع، فكنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش في التشجيعات ديالكم واللايكات ديالكم. فغادي نقسم لكم مع الظرف باش تجيو تشوفوا كيف كتجي من الداخل. هي كتجي صراحه رائعه بزاف، درت معاهم لي طارطولي ولذيذه. فكنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، وفي امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. هذه راه حطيتها لكم في القناه رافاييلو، وهذه الصابلي، وهذه ان شاء الله غادي نحط لكم الفيديو ديالهم، وحتى هذا الفقاس باللوز والكركاع. هادو لي طارطوليط غادي نحطهم لكم ان شاء الله حتى هما.